السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في نادي العلوم. النهاردة إن شاء الله هنحل مع بعض حل التقييم الأسبوعي التاني على المفهوم الأول اللي هو الأجهزة والطاقة، تحديدا الدرس الثالث والرابع. لو أنت ما شفتش حل تقييم الأسبوع الأول موجود على القناة، تقدر إن أنت ترجع له وتتفرج عليه. النهاردة بقى إن شاء الله زي ما عملنا قبل كده هنحل مع بعض الأول الأداء الصفي، بعد كده هنحل الواجب أو الأداء المنزلي، وبعد كده هنحل التقييم الأسبوعي اللي هم عبارة عن 3 اختبارات: الاختبار الأول، الاختبار التاني، الاختبار التالت. خلينا بقى منطولش في المقدمة أكتر من كده ونبتدي على طول ونبدأ بالأداء الصفي. طيب، هنا في السؤال ده بيقول لك إيه؟ بيقول لك إن أنت قدامك فرن كهربي زي ما أنت شايف كده. طيب، إيه هي الوظيفة بتاعته؟ طبعا الوظيفة بتاعته هي طهي الطعام وتسخينه. تمام. طيب، صور الطاقة المستهلكة. اتفقنا الطاقة المستهلكة هي الطاقة المدخلة أو المدخلات، يعني الطاقة اللي احنا دخلناها للفرن عشان يشتغل. بما انه فرن كهربي إذن فدخلنا له طاقة كهربية. الفرن ده استهلك طاقة كهربية. طيب، صور الطاقة الناتجة أو المخرجات كانت عبارة عن ايه؟ عبارة عن طاقة حرارية، عشان كده قدرنا ان احنا نطهو الطعام ونسخنه. طيب، السؤال اللي بعد كده بيقول ايه؟ هل كل الطاقة الناتجة مفيدة؟ ايه رأيكم يا ولاد بناء على اللي احنا شرحناه؟ وهفكرك برضو ان فيديوهات الشرح بتاعت الأجهزة والطاقة كلها موجودة على الدرس الأول والتاني والتالت والرابع. ارجع شوفها لو انت لسه مش اتفرجتش او ما ذاكرتش. طيب، بناء على اللي احنا شرحناه، هل كل الطاقة مفيدة؟ الإجابة كانت لأ. لا، مش كل الطاقة مفيدة. كان في حاجة اسمها طاقة مهدرة أو مفقودة. أما أن هناك طاقة يتم فقدها؟ لا، ليست كل الطاقة مفيدة. ليست كل الطاقة الناتجة مفيدة، لكن هناك طاقة مفقودة أو بنقول عليها مهدرة، لا تستخدم في وظيفة الجهاز الأساسية. عشان كده قلنا عليها إنها إيه؟ على إنها مهدرة. تمام. طيب، بعد كده جاي أتكلم عن بقاء الطاقة، وبعدين قالك فكر. طيب، تعالوا نشوف بقى. السؤال الأول بيقولك إيه؟ هل يمكن للطاقة أن تختفي تماما ولماذا؟ واحدة واحدة. هل يمكن للطاقة أن تختفي؟ الإجابة هي لأ. طيب، لماذا؟ الإجابة لأن الطاقة لا تفنى. الطاقة ما بتخلص، ده على حسب قانون بقاء الطاقة. تمام يا شباب. طيب، السؤال التاني بيقولك ايه؟ هل يمكن ان تنتج طاقة جديدة من اللاشيء؟ طبعا الإجابة هي لأ. ليه بقى؟ لأن الطاقة لا تستحدث من عدم. طيب، السؤال التالت، هل يمكن أن نمحو الطاقة تماما؟ يعني نمحو يا ولاد يعني نلغي أو نشيل أو ما يبقاش في طاقة نهائي؟ الإجابة طبعا هي لأ. طيب، السؤال الرابع بيقول لك إيه؟ ما معنى أن الطاقة لا تفنى ولا تستحدث؟ معناها أي أن الطاقة القديمة لا تختفي. تمام. والطاقة الجديدة لا تأتي من العدم، ولكنها تتغير من صورة إلى أخرى. تمام يا ولاد. طيب، بعد كده جاب لك سيرة إيه؟ بناء سلسلة صور الطاقة. طيب، تعالوا نبتدي بالأسئلة على طول.
السؤال بيقولك ايه؟ ما هو المصدر الأساسي للطاقة في حياتنا؟ اتفقنا إن الإجابة هي الشمس. الشمس يا ولاد هي مصدر الطاقة الرئيسي في كوكب الأرض. طيب السؤال التاني، فكر في نشاط مثل ممارسة الرياضة. ما سلسلة الطاقة التي تحدث في جسمك؟ يعني بيقولك لو انت هتمارس الرياضة سلسلة الطاقة هنا جت ازاي؟ افكرك كنا بنجاوب ازاي. بكل بساطة سلسلة الطاقة اللي بتحدث في جسمك، هو هنا محدد اللي بتحصل جوه الجسم. بكل بساطة ان انا عندي طاقة كيميائية دي متخزنة في الغذاء، مختزنة في الغذاء، مالها بتتحول إلى طاقة حركية، تمام، زائد طاقة حرارية. ودي اللي هي بتساعد في زيادة درجة حرارة الجسم أو تدفئة الجسم، تمام. ولكن هي الأساس طبعا طاقة حركية. إذا فسلسلة الطاقة اللي بتحصل إيه؟ إن في غذاء موجود جوه جسمي، ده عبارة عن طاقة كيميائية بيتحول إلى طاقة حركية لما الجسم يجي إن هو يتحرك أو يجري بالشكل ده، تمام. طيب مستعينا بقى بالكتاب المدرسي وفي ضوء مدرسة اكتب ما تشير إليه الآتي. الطاقة ايه يا ولاد؟ الطاقة اتفقنا تعريف الطاقة هي القدرة على بذل شغل. طيب بقاء الطاقة أن الطاقة لا تفنى ولا تستحدث من عدم، ولكنها تتحول من صورة إلى أخرى. طيب مسارات انتقال الطاقة اللي هي سلاسل صور الطاقة، تمام. تعالوا بقى نبتدي مع بعض الأداء المنزلي أو الواجب. السؤال الأول بيقولك السيارة اللعبة التي تتحرك بالزنبرك تتحول فيها الطاقة نقط إلى طاقة نقط. طبعا اللي بتتحرك بالزنبرك بتكون تتحول فيها الطاقة من طاقة الوضع إلى طاقة الحركة. السؤال التاني بيقولك ايه؟ أثناء الجري تتحول الطاقة نقط إلى طاقة نقط. طبعا الإجابة تتحول الطاقة الكيميائية إلى طاقة حركية. طيب 3، في الراديو تتحول الطاقة نقط إلى نقط. تتحول الطاقة الكهربائية أو الكهربية إلى طاقة صوتية. 4، المدخلات في مجفف الشعر هي طاقة ايه اللي احنا بندخله لمجفف الشعر؟ ايه نوع الطاقة اللي داخلاله؟ هي طاقة كهربية. 5، عند تناول طعام الإفطار يختزن الجسم طاقة كيميائية من الطعام، تمام يا ولاد. طيب اقرأ العبارة الآتية ثم صوب العبارات غير الصحيحة. طيب الطاقة لا تفنى ولا تستحدث، لا العبارة دي صح. طيب الطاقة الناتجة من مجفف الشعر طاقة حرارية فقط. طبعا الإجابة ايه؟ الإجابة طبعا خطأ. ليه بقى؟ لأنها مش حرارية فقط. اللي بينتج من مجفف الشعر طاقة حرارية وصوتية وحركية، لكن مش حرارية فقط. طيب 3، في المكواة الكهربية تحول الطاقة الكهربية إلى طاقة حرارية. أيوة دي عبارة صحيحة. 4، يختزن الموبايل الطاقة الكهربية في البطارية. ها يا ولاد فكروا، الموبايل بيخزن الطاقة الكهربية في البطارية. الإجابة دي خطأ. ليه بقى؟ لأن البطارية الطاقة اللي بتتخزن جواها مش طاقة كهربائية، لأ دي طاقة كيميائية، تمام. فهنا طالما قال لي الطاقة اللي هتخزن في البطارية، لأ اللي هيتخزن في البطارية هي كيميائية مش كهربائية، تمام. يبقى الإجابة غلط. طيب 5، في الجرس الكهربي تتحول
الطاقة الكهربائية إلى طاقة صوتية؟ أيوه، إجابة صحيحة. تمام. طيب بعد كده بيقولك ايه، ماذا نعني بمصطلح بقاء الطاقة؟ ايه هو يا ولاد بقاء الطاقة؟ اتفقنا قلنا كذا مرة ان الطاقة لا تفنى ولا تستحدث من عدم، ولكنها تتحول من صورة إلى أخرى. طيب ايه هو المقصود بسلسلة صور الطاقة؟ اتفقنا ان هو عبارة عن مخطط يوضح مسار انتقال الطاقة وتحولاتها من المصدر إلى الأجهزة المختلفة. تمام. طيب كده احنا خلصنا مع بعض الأداء المنزلي. تعالوا بقى نحل مع بعض التقييم الأسبوعي، وهنبتدي طبعا بالاختبار الاختبار الأول. طيب الاختبار الأول بيقولك ايه، أكمل العبارة التالية: المخرجات في المروحة الكهربية هي ايه؟ هي طاقة ايه؟ هي طاقة طبعا حركية. طيب اكتب ما تدل عليه العبارة الآتية: مصدر الطاقة الرئيسي على سطح الأرض، لسه مجاوبينها، هي الشمس. علل: عندما تدفع دواسات الدراجة بأرجلك ينتج طاقة حرارية. ليه بقى؟ بسبب الاحتكاك بين أجزاء الدراجة والاحتكاك بين الإطارات اللي هو العجل يعني والأرض. هو ده السبب، الاحتكاك اللي بيحصل بين أجزاء الدراجة والاحتكاك اللي بيحصل بين العجل أو الإطارات والأرض، هو ده اللي بيعمل الحرارة. طيب ماذا يحدث عند وضع يدك بالقرب من بعض مصابيح الإضاءة؟ طبعا هتشعر بالدفء، الانبعاث، طاقة حرارية منه. جميل. طيب السؤال الأخير في الاختبار الأول بيقولك وضح مسار الطاقة من المدخلات إلى المخرجات في السخان الكهربي. بكل بساطة المدخلات هتكون عبارة عن طاقة كهربية، تمام، شد خط كده، والمخرجات هي عبارة عن طاقة حرارية. تمام يا ولاد. طيب الاختبار التاني بقى بيقولك ايه، أكمل العبارة التالية: المخرجات في مجفف الشعر هي ايه؟ هي طاقة ايه؟ هي طاقة حرارية وصوتية. طيب اكتب ما تدل عليه العبارة الآتية: الطاقة لا تفنى ولا تستحدث. ده عبارة عن قانون بقاء الطاقة. طيب علل: تشعر بالحرارة عند تقريب يدك من المصباح الكهربي. ليه بقى؟ لسه قايلينها، لأن المصباح الكهربي يحول الطاقة الكهربية إلى ضوئية وحرارية، وذلك يفسر وجود الحرارة عند الاقتراب من المصباح الكهربي. طيب السؤال اللي بعده، ماذا يحدث عند دفع دواسات الدراجة بأرجلك؟ تتحول الطاقة الكيميائية في جسمك اللي هي في رجلك إلى طاقة حركية تحرك
الدراجة. طيب وضح مسار الطاقة من المدخلات إلى المخرجات في التلفزيون. التلفزيون مين المدخلات ومين المخرجات؟ طبعا المدخلات عبارة عن طاقة كهربية، والمخرجات بتكون ايه؟ بتكون طاقة ضوئية وصوتية. من كده نكون خلصنا الاختبار التاني من التقييم الأسبوعي التاني. تعالوا بقى نحل آخر حاجة معانا وهي الاختبار التالت. السؤال بيقولك ايه؟ أكمل العبارة التالية: المخرجات في المصباح الكهربي هي الطاقة زي ما اتفقنا الضوئية والحرارية. طيب 2، اكتب ما تدل عليه العبارات الآتية: مسار من الطاقة الداخلة إلى الطاقة الخارجة. ده عبارة عن ايه؟ ده بكل بساطة سلسلة صور الطاقة. طيب علل: الطاقة يمكن أن تتحول من صورة إلى أخرى ولكنها لا تفنى أبدا. ليه؟ لأن هذا هو نص قانون بقاء الطاقة، واللي بينص على ايه؟ أن الطاقة لا تفنى ولا تستحدث من عدم، ولكنها تتحول ايه؟ لكنها تتحول من صورة إلى أخرى. طيب ماذا يحدث عند تشغيل المكواة الكهربية؟ تتحول الطاقة الكهربية إلى طاقة حرارية. طيب آخر سؤال: وضح مسار الطاقة من المدخلات إلى المخرجات في الراديو. المدخلات طبعا هي الطاقة الكهربية، والمخرجات هي الطاقة الصوتية. كده يا ولاد نكون حلينا مع بعض التقييم الأسبوعي التاني، واللي كان مركز أكتر على الدرس الثالث والرابع من المفهوم الأول اللي هو الأجهزة والطاقة. أفكرك للمرة الأخيرة إن أنت لو ما شفتش حل تقييم الأسبوع الأول، حلينا فيه برضو الأداء الصفي والواجب المنزلي والتقييم الأسبوعي، الثلاث اختبارات يعني بتاع الأسبوع الأول، ترجع تشوفه لو أنت لسه مشفتوش. ولو لسه في حاجة مش فاهمها أو الكلام ده كله في حاجة فيه مش واضحة، تقدر أن أنت برضو ترجع لفيديوهات الشرح. أنا شارح لك الأجهزة والطاقة أو المفهوم الأول بالكامل. أتمنى أن كل حاجة تكون واضحة. ذاكروا كويس يا ولاد وبس. كان معاكم محمد من نادي العلوم. سلام.